بدون فرن وبدون سلق. جربي احلى فراخ مشويه بجد ممكن تاكليها في حياتك. ضيفي الحليب على الفراخ، النتيجه رهيبه، هتعجبكم جدا جدا، ولا كنتاكي ولا غيره. بدون سلق وبدون فرن، وهنعملها النهارده على الطاسه وهتاكلي احلى طعم. هتعجبك جدا جدا باذن الله. اولا انا معايا دبابيس الفراخ، ببدا اخليها بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. ركزوا معايا وشوفوا انا بخليها ازاي. اولا بنفتح الفراخ بالشكل ده، تمام، او الدبوس بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده، وبخليه من جنب العظم. دي مرحله مهمه جدا جدا عشان تستوي معايا كويس قوي، ما يكونش فيه اي دم في الفراخ معانا. كده خلاص انا بخليها كويس قوي. والجزئيه اللي تحت دي بنبدا نشيلها خالص، احنا مش محتاجينها في الوصفه بتاعتنا. فببدا كده ايه، اعلم كده بالسكينه، وبعد كده ببدا انزع الجزء ده خالص، انا مش محتاجاه. نزعه سهل جدا جدا يا جماعه، بس المهم يكون معاكي سكينه حاميه، واهم حاجه برضو حرصي على ايديكي. انا هعمل معاكم واحد بس وهكمل باقي الكميه. طبعا الكميه ترجع لكم على حسب عدد افراد البيت. النهارده هقدم معاه رز ابيض بطريقه حلوه جدا جدا. وعايزه اقول لكم التتبيله دي رهيبه بجد، هتجربوها يا جماعه، تكون ادمان بالنسبه لكم، هتعجبكم جدا جدا باذن الله. كده خلاص الدبوس ده انا هخليه بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده. بشيل الجزئيه دي بس، اهم حاجه زي ما قلت لك حرصي كده على ايديك لو السكينه معاكي حاميه. كده خلاص هنخلي الجزئيه دي، وكده يبقى تمام. الدبوس جاهز معانا، هوريكم شكله هيكون عامل ازاي. هنفرده يا جماعه خالص معانا، بحيث لما نيجي نسويه على الطاسه يستوي معايا كويس قوي، ما يكونش فيه اي نقطه دم. شايفين شكله؟ هو كده تمام جدا. طبعا باقي الكميه انا هكملها كلها بنفس الطريقه، بس عشان ما اطولش عليكم. كده خلاص هو تمام قوي. طبعا هنغسل الفراخ يا جماعه كويس قوي، بغسلها بالليمون وبالدقيق وبالملح والميه. ده يا جماعه محلول النقع اللي انا بستخدمه دايما للفراخ معايا. بجيب الميه وبدوب فيها كده الدقيق، واعصر فيها ليمونتين 3 عادي جدا، والملح، وبتكون جاهزه معايا الفراخ وبتكون زي الفل. معانا بقى كميه الفراخ بتاعتنا، هنبدا نحط عليها البهارات. اول حاجه كده معايا احط معلقه صغيره من الكاري، وعليها كده معلقه صغيره من الجنزبيل، تمام، وممكن جنزبيل فريش لو متاح مفيش مشكله خالص، وهيبقى حلو جدا جدا. معلقه صغيره من الشطه، كل اللي هستخدمه معاكم النهارده، ومعلقه صغيره من كل نوع من البهار. وهنضيف دلوقتي معلقه صغيره من الفلفل الاسود. وهضيف دلوقتي معايا الملح، كميه الملح اللي هستخدمها برده هي معلقه صغيره. والكميه دي يا جماعه مظبوطه جدا جدا على كميه الفراخ اللي انتوا شايفينها دي. ودلوقتي معايا معلقه كبيره من الثوم. معلقه الثوم دي يا جماعه بتفرق جدا في طعم الفراخ معانا، بتدي لها طعم رهيب بجد. هنضيف دلوقتي معانا كده معلقتين كبار من الزيت، بالنظر كده اي كميه يعني مفيش مشكله خالص، تمام، بتدي طراوه معانا للفراخ دي. ودلوقتي هبدا اضيف دلوقتي عليها الحليب. برده الحليب يا جماعه سواء الحليب او الزبادي او الياغورت، تمام، بيدي طراوه حلوه جدا جدا للفراخ، وبيخليها معانا طعمها حلو قوي. ودلوقتي هضيف كده معايا معلقه كبيره من الزعتر. وعايزه اقول لكم الزعتر في الوصفه دي تحفه جدا. الزعتر مع الثوم مع الجنزبيل مع البهارات اللي احنا حاطينها دي بصراحه عاطي للفراخ دي طعم رهيب. اهم حاجه يا جماعه بعد ما اقلب الفراخ كده معايا كويس جدا، ببدا اغلفها بالاسترتش، او بتحطيها في كيس، او مثلا لو عندك علبه ثلاجه تغطيها كده بغطاها، مفيش مشكله خالص. تسيبيها في التتبيله دي. اقل حاجه يا جماعه نسيب الفراخ في التتبيله دي لمده ساعتين، لو ينفع تسيبيها وقت اطول من كده يبقى حلو جدا، او لو تعمليها من الليل يبقى تمام قوي. بصراحه بتفرق جدا جدا معاكي في الطعم. كده خلاص الفراخ بتاعتنا سبتها طبعا في التتبيله بتاعتها، انا عملتها من الصبح وهعملها على الغدا عادي جدا. هقدم معاها طبعا يا جماعه رز. انا هعمل النهارده الرز الابيض العادي خالص، بس هقول لكم على تكه كده هتفرق معاكم في التقديم حلوه قوي. بعد الرز ما بيستوي معايا بجيب كده لون مثلا غذائي، او لون زعفران، او مثلا كركم المتاح عندك، وبدوبه كده في معلقه ميه، تمام، وابدا اضيف كده على جزء من الرز بالشكل اللي شايفينه معايا ده. ما بلونش الرز كله، فلما تيجي تقدميه بيبقى رزايه بيضه ورزايه صفرا، بيبقى صراحه حلوه قوي. اهم حاجه في الرز الابيض يا جماعه ان انت تحمريه بمعلقه سمنه ومعلقه زيت، وتفلفليه كده معاكي على النار، بيطلع معاكي حلو جدا. شكل الرز معانا تحفه ما شاء الله. كده الرز معانا جاهز، هنبدا نسوي الفراخ. معايا كده طاسه على النار، بحط كده فيها حوالي 3 معالق من الزيت، ولازم يسخن الزيت ده معانا كويس جدا. ليه؟ لان لو حطيت الفراخ على زيت بارد ممكن تلزق معاكي في الطاسه بتاعتك حتى لو تيفال. وبنبدا نحط الفراخ معانا او الدبابيس معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده. الطاسه معانا سخنه جدا يا جماعه. وطبعا يا جماعه لازم بعد ما احط كده كميه الفراخ بتاعتي لازم اغطيها عشان تستوي معايا كويس قوي. بعد ما بتسخن معايا كويس قوي في المرحله دي، تمام، ببدا اهدي النار عشان تستوي معايا. لكن لو عليت النار ممكن تتحرق مني وما تستويش معايا، ويبقى فيها ايه، دم، مش هتبقى ظريفه خالص. فانا احط كميه الفراخ معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه معايا ده، تمام، وهبدا اغطيها ومش هقلبها خالص، ومعاها كده على نار هاديه لما تستوي. بتاخد حوالي 10 دقايق على كل جنب. طبعا انت بتشوفي الفراخ معاكي وعلى حسب حجم ايه نوع الدبوس اللي انت جايباه، ممكن يكون صغير فياخد كميه اقل، وممكن يكون كبير فياخد وقت اكتر.
كده خلاص هو استوى معايا من الجهه دي، ببدا اقلبه على الجهه التانية زي ما قلت لكم، اقل حاجه 10 دقائق، وبيلون معايا بالشكل ده. طبعا يا جماعه زي ما قلت لكم بسويه على نار هاديه، يعني في الاول على نار عاليه وبعد كده بهدي النار. بيستوي معايا وبياخد طعم حلو جدا جدا، وعايزه اقول لكم يعني طعمها فعلا رهيب، احسن من اللي بتعمليها في الفرن مليون مره. شايفين شكل الفراخ معانا واخده معانا لون ذهبي حلو جدا جدا ما شاء الله. كده خلاص هي استوت معايا من الجنبين زي ما قلت لكم. انا بشوف كده الفراخ معايا لو لقيت كده فيها دم بهدي النار وبسيبها لما تستوي براحتها خالص. وهي ما شاء الله يعني بما انك سايباها في التتبيله واخده وقتها فبتستوي معاكي سهل جدا. اهم حاجه بقى والتكه اللي بتفرق جدا في طعم الفراخ دي وبتخليها زي اللي بتجيبيها من بره واحسن كمان، ان انت تحطي لها فحمايه. دلوقتي كده هبدا احط معايا فحمايه، معايا كده بوله ازاز تمام، او ورق فويل المتاح عندك مفيش مشكله خالص. وبحط كده الفحمايه وباخد نقطتين كده من الزيت اللي انا بسوي فيه الفراخ، وهبدا كده احطها على الفحم، وطبعا اغطيها بغطا معايا، وكده الفراخ تبقى معانا جاهزه وتحفه جدا. دلوقتي هنبدا بقى نقدم طبقنا، هنشوف هنقدمه مع بعض ازاي. ببدا كده احط بوله من الرز وبحط جنبها الفراخ. وعايزه اقول لكم يا جماعه هتجربوها تحفه جدا جدا بجد. عايزه اقول لكم كل ما تحمروا الفراخ وتدوها لون ذهبي كل ما الطعم يكون معاكم احلى واحلى. بكده وصفتنا النهارده تكون خلصت، اتمنى تكون عجبتكم. يا ريت لو عجبكم لايك وشير للفيديو، واشوفكم على خير.